بسمي وقال بسمي ووجه حمد ونوغل حمد دانغون النبي صلى الله النبي صلى الله عليه وسلم إنه كماي شمندورة كانون محمد خليل قاسم لين محمد خليل قاسم مون قتن تولين قتي إبريمي أني بي كلية آداب القريافين جامعة فؤاد الأول له الساكة جامعة القاهرة نهيلين تاري تكلكو دي داشن جريدة النوبة الحديثة له فايك السنة لطول له تاري تدن فايك نكوي محمود شرباجيلين يعني ديرا مثلا إربعة لكون إن شاء الله ورتكا سنة 46 مفان إن جريدة الفايك السن 46 نبون دوما سجن ذا تكوسن تكون تكلك بكون سياسة كابانينا نيا إن سجن طول ويدا تكنازري أوغن كسن لأني سجن نداه جمالك كترلين كلك شوي يعني أقول كفاية غريموني كوغا كمان من دكر إن أسكريتك إن كوف جوكوغا باردوس كفاية غريموني كا كل كرداغين غرايا كفاية غريننا تلاقون ناظري سملاك سانسين طولا إن شمندورة ويدا كمتا يعني إن كمتا فايسين كينغوني أو فايا هيلا كينغوني إن طريقة ترينا كان فايسين إنغون يعني إيشين تركوكم ويرا طبعا إن سينا فايا يعني ممنوع من المكيدة الوقت جا تلا ترويدا إن شمندورة ملكة ورق بفر الفايدة جي ورق بفر جاي كانون تولي عندنا كل ربنا ورق كونا بنتار ويرا قلم كوبي الفايدة جي إن ورق بنتارا إن كوما ملكة شمندورة ملكة إن شمندورة قون ملندر بريلا أمانغاس كومنجين سفينة شي بآخرين شي سيغريغا علامة إن شمندورا كلا كاتشنا وقتها إربينا إن غرا خطر داركا إن إندور قون شمندورا قاعدة جنن إن شمندورا قون أمان طول أبدا دوكين طول ما أمان ناني حوالين تنا موتشا ولا إنا أبدا دوكين سلسلة قون توا قد دقا فين ترزاتن إن أبدا دوكتنا دوكتشنا غفيرين لكن سلسلة دقا في النوبة على ما فين تلمورت نكيكا وإن تانية إنون ترمز كرداغن إن شمندورة غوني نوبة كمغا حكين تر وقتها زمان تاريخ فايسي وقتها إنون سنة 33 ناني خزان علي سن تاليا وطل منون إن تاليا وطل نوولا ترويدين فايداغن هجرا فكرك آدميري ناني هكر حصر كاوكا إركناي منن إن هكاتشي كوي ولا ترينو دري نوبي غونو دري كلا غاي منتا بانترمون غميس كونغا حكين تربوش كون جيل كوي شانتان جيتن وغنچا حصر نتوغا يعني فإن قونا السرمة سنتر وقتها إن السركنيل تونا حكين السركنيل ترينا نجو أمانغارا إن
ibiskirnya la menjike sani rafaskirnya la menjike sani immaleka asarkinel ton tarahakin asarkinel gon aman ngaterina nejo aman nakuchike sani aman jammananga فنتك ترينان مكي كسيني ترينان أثر كنا نجلي ملك يعني عندك كيجا بترساني ناف كيجا بترساني يعني ملك هكين عندنا داورين بني دلاتورين داورين بني تون ترينان نجوا سرينتان داورين تيكسينا كمنا ورنا سودامي وسرين نتون فلا هيكا من إكسلوكا هيكا فلا هجنا فلا هجمنا سكلا منا ونجسو لكن إنا حكينا وإذا بقى إننا نكرا حصر كترين فاوكا إن حصرا من حصرنا هربون توفانا فسكلين أجر كتري هم وجه فتشلين نوغري موجة مولتيرا يا إنتيرا يا كالوتيرا يا أورتيرا إنغون إنغول حصله يولين إنغول حصله يكتاني فوينن يعني تجربة دارون إنغول دم أسكودو دم أولا تاليا أول لمنون دم أسكودو تسكوندي تسكول لغون تاليا أوتيل منون تاليا أوتيل غون ملتن حسابتن قالك سنترينا نفا كتاير كموجكا إملكا إن يعني إن بداية لكن إن دا ويدا بقى إركزات تاكم ويدا إركل سكر حصلاهيو إركي سكر منجو إركي نادمري يعني إسكتي كاني من عوينني هادوغي كا مثلا نركتير يعني كالوتير نوغاهي مصر كتيرا بري مصر كتير نوغاهي كا سكر أغازم ساني سكر جمّنا نترينان سيجرينغارا أو أبولينغارا سكر ككير يعني كلين تكهن نجين سكر كا طبعا كل أسبوع مرة كين كانون أورك التون كالوتير حلفة تيرا حلفة التونون كالوتير أسوانا تيرا إن ويدا ترفين وفنرني كسان إن زجر ويدا ملتني لمنون أنجتني لمنون بدعتني لمنون إن تون كاريكا من تون كاريكا فنتلو ويدا ترويدا ترين فريق كجان كسان إن زجري دكانة كلاجا منون إن دعون ترديجا تشكين كنون بوستاجا كين كنون جوابيجا تشكين كنون يعني ما لرنا جو إرني كسان إن فكي وقت جاية كلا وقت جواني خير كين كنون خبر كين كنون فلان فلاهين فلان إن فلاه كيدرني رتي كسان مسرقونا خبر كه إنغون أنا سكر في السجن أنا لكيدر تركمية مانغون إذا من عوداجي إذا نك من ترويا إنغون أنا إنغون يعني تا إني منون إركي حالي إرني كسان يعني شادواج يكون أني خبر كامينغ كاجن نعا دعاه هجسان إن سكرين داني إن سير كم ملتن المن ولا حاجة كذا كمون إنهم ترينان يعني أسوان داني مصر داني السودان داني ترينان غربة يعني خبر تاني غربرا إنك عندهم برضو حكين يعني أثر كنيل ترينان عمود التلفون يعني تلفوننا عمود لا أوكي أكرن دوتني إن عمودنا زنة كاوكاني تريدا إنها بنيل نجدا جنان مصريوي إبراهيم دنا بنينا مصر دردنا بنين مصر إركون دنا بنينا يا طبعا أثر كنيلين جون حاجة دي اللي
دورين تنسك بنيو منين ملكا سركنين هكينا أصلاً تنتبه جديه كنرين إسكالين نلون إسكالين كوتشلو كاتي كنون إسكالين كوتشلو كاغنتان ديه كنون أمان يعني أمان نفله كازي جران كاني أمان غارة من حسلين يو أمان غولي من غاوي ولوما مكاني ولوما سكر هي كاني كيرا هي كاني إما لك ترى إسكالين كوتشلو كاغنتان نان كنون إندغون برضو تا حسن مصري نانه كومايغا حكين حسن مصري نانه الكتلني ترينا نمو سكرتيك سيني ترينا نكر اوتيجي يعني نو بيقولنا ترينا اوتيجي كسيني إمّا أو كسيني مالدانغون يعني غربا إركن كونغو كونون أو إركنتون يعني تو رغو كونون مالك كنت كدول كسان يعني تانو بيقول حال يعني يكرتدن تيجي كممكن كمونان إنها كابجينا نيجينا لكن دي كتيك سو نقول يركنوا تدان غربا يعني حاجة دي لا يركنوا تتكا حسن مصري جاية يعني إنها ودنش منا ودنش يا يركنوا توم الليلي ترداني غربي كسا إندعون فنتيجا فنتينان إنغون برتمودا يا إنغون سكوتيلين إنغون أغندين للنيا يعني فنتينان نوم لك حكين إنغون إنكون كانون يا ترزات تايم برضو فنتا يكون كسيا إما لك كمين كير برضو إن مصر يقول يعني كيرين أكتوبر يقول أنا كاتشنا وقتها تانية دارون طبعا تملين سافر كانون تجارة وانجلي كانون إن تجارة دان تملين سافر جو ويلكين كانون تلين خبر كين كانوا إيه كل كريسي كانوا نعاي عن أبوي أنعاي كل واحد كريسي كانوا كل واحد ماله تك حاجة ركوني كر أمانة كل واحد حاجة تانغتين كانوا إن قلنا حكينا إن تانين مصر توم فلافيلي تروقتي يعني قرية في جكوي شكوى قدم لنا نيا صدقي باشا يعني تروقت صدقي باشا لمنونه ورئيس وزراء مصر شكاوي قدم لنا نيا يعني إن هجران دورو إن هجرة ترينان هرجي منكا ترينان قرتين تيجينا هرجكا يا قبالك ترينان تعويض قبالك تتشكا إما لك ترينان شكاوي قاولا جكايا كراجي كتشون مصر إنجلا قاونا نيا إندعون برضو من ما يكون بني كانوا تداني نوغري سكر بني تكهساني حاصلي ديواني غسنشي داون شايد أرتغوري نوغي تارينا نموجا كون كسينغا مونا نتدعون شدة سهلا مسينغا كير فتارة من كبكساني يعني خمري دمنون سوم فتايا منون يعني وين أننا كبلين أصل فنتنا أصلنا أن سوري دير منون إنغونا كمين نجان أن أسريغا نجان كتابة شيخ تاهنا نتكا قرآن كل كاتشيني ترين سكر يعني سهل كلكم ننتري ملكة لكن حفظه مونيكا توكي كانوا قالوا له كلنا يعني عندهم برضو يعني ترينا أن قرية ترينا أن فايدة قلي زرع سكر يعني إيه كساني
زرال ناني أنواعي كوشي أمنون كشرنج أمنون دينتي أمنون اللي أمنون هدو غني وكساني هكر غني وكساني إسونغون وكساني إسونغون غور كساني إما لك فايدين إندعون يعني كرا دميري ناني برضو إن فنت موسميلا كل واحد ناني دين تانغ تريناني دين تانغ ترين كوفلا طبعا انتو لسه نذكر ان تانغين ان تجارة شغل كاسينو كرتو لسه ناني حاجة تريناني جانكا فنت مكرر إننا كيري ورق تانغون إنغون نغنتي كنون فنت غاس ريا شوالي لغاب بجريا طبعا دينيرا توكلون إن ربعيني أجد حين شدة قوم مدهيني أو مدهيمونين رينجني فكر مدكينام طبعا تا جيغون تاجريغون جللين جونا نغرا إنغون لايغا ماركينام إنغون لا إردية كفرجنا ميا إني من جهالن كنوي إن غوني كل واحد دين تلا فايهكا فنت كرايا إن كرا فنت مكرنا وانا تروجي كنون دين تنال والليا دين تنال سداليا ثاني يوم من بني لا يديه كمان بني يعني إن وقتها سكر يعني إن جينان فنكا وين كساني مين كاب كساني مين كاب كين كساني مين ريان كساني ونو كان سكر وين كساني تنسكا كولا دين نهاركا ترينان تنسكا ترينا سمي يعني ونتحال كا ملكا بني كسنا شريكرا إن بني لاجن ترى شريكرا يعني وصف لاجن شريكرا ديوري برضو ديوري سكر ترينان ديوين دي كاني تفرّا سيركليا كتي كساني سكرتي كساني إن إركي قلتون كر تفرّا ترينان إن ملكا وكسنا فإنن كمتني دي خالص فيرا يعني تا إنون كنا بنيا يعني كتاب الفاهم ملكة فسكف العمون لكن وكجريانا يمكن يعني هي تشور كتابون طبعا نادر الساكة هل تكون إنجلسا هلوجو إليكون يا بختو المونيكون نت الفلين PDF طريق لغو شمندورة محمد خليل قاسم ما يكن على طول كفرتين ونتمنى ان يعني ملنا ان كتابة قريكا لان اني اول كمان نوبيايني عربي لو فايت كل وبعدين ان شمندورة ذاتي يعني ان قريكوي ان مصري قولا يجينا اني يعني وكجون أشرياني كل نان تصنيف التورين كتبي إن روايات لا يعني مثلا من 100 الأوائل بني ننتري وقال يا قوم إن كما وكجون أشك جرينا نرى ويا ريت يعني نبي ملنا إن كما جريء فنايلخ محمد خليل قاسم يا قوني آدمي نربري لأن إن تاريخي إنون تاريخ السانل وندن ماسن كرمولا وروكنا تشوسامي مونا فون لغيات الجل خيرو تيجامروني خيرو أجامروني خيرو كنا تجامروني أفون لغو